كاين واحد السيد مع l'ANSEJ هذه وكذا والخبط، المهم يخبط dossier تاع طيارة، عطاو له طيارة بوينغ قال اهلي، قالوا له يا ودي الايرباص ما مش ناجحين، يروحوا لاجوان كيلاس وكذا 380 وما يطمعوكش البلايص، راك اللي رابحه في الخوخ مخليه في البعويده. ياخذ رايي ادي البوينغ 737 فيها 80 بلاصة قاعدين، الوقوف ما فيهاش ماهيش صنعكم. المدار يا سيدي السيد يخبط طيارة ودارها قال الفرارة، قال القهوة ها وما عندوش ال permis وما قدرش يخدم بها، ما خرجتلوش la ligne حق راهم يمكرو تاع transport. قال له كيفاه طيارة ويطيح علينا البق وكذا وتعود الناس كاع تشتي تروح في طيارة. هابط البلاد يقول فين نروح في طيارة. خدم كورسات السيد جاب بها عرس ولا زوج، دار لها الورد القدام، المهم دار فيها مزايا في الخلايا، يدي فيها ساعة واحد كورسة، يدي فيها واحد مريض l'étranger، عقب فيها العرس تاع اختنت بن اختو. المهم في الطيارة ذيك ندبر لها شيفور قاوري، واحد من الألمان محروق عليه، زعكوه وكذا منا كونتاكتاه، قالوا له باللي يجي خدام، جا خدام. جا السيد عاد يدور على الطيارة ذيك ينوضها، يعاود لها الزيت كذا، ال ralenti كذا منا، بدل لها الرياشة عندك، عطاوها له مدرح. المهم كذا راه يدور في طيارته، ونكلموا واحد قال له يا ودي وين راك؟ قال له راني في الدار. قال له شوف راني فيها واري بومدين القاشي راه فوق بعض وبعض، هذه فرصتك، اذا ما جيتش اليوم كورسات عيد وغيره ولا vacances ولا ناس رايحة vacances في ديارها. المهم راك عارف مع الحطه لسه في الريبة ذيك تاع هواري بومدين القاشي تبع فيه كورسه كورسه عايله complet كذا منا بلاصة من قدام. ها قال لهم، قلت لهم انا نسرجي كي نابط سرجي في السماء كاع ما كانش. ايا قراها راك عارف فيها من كل راسه، فيها الامريكاني جابوني اسبانيولي طلياني والجزيري، هكا لازم الجزيري تطبع والداحي حاجته جهنم وكون يلقاهم يطبعوا يدخل استنى. المهم لقى القاش يطبع والسيد حلات وقفت على الباب، قال لهم يا جماعة aller-retour، راني نجي فارق ما فيهاش، راني نديكم ونجي فارق، هكا راكم عارفين ورانا la ligne ما كانش والله يوم يحكمونا la police قعدنا نضحك. قالوا له oui بسم الله، وقال لي سارجي مش يحسب كاع في البلايص، اطلع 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 714 121 128 100 عالية. ادعي ادعي تزيري ما تحشالوش، تزيري نافيغا بلاصتو على البكري والبلاصه المخيره دها، بلاصة طول اللي مقابله المراية، لا لا اللي مقابله المراية باش يقرعج على الطريق يحسب روحو يمشي في الكودرو تزيري، عطيها هاك مش قلب الشيفور منه. المهم طلع كي طلع القاشي وعاد الضغط كذا من جا طالع واحد المنقاذ تاع هندي طلعوه قاب تطبع من واحد لواحد حاول دخل في الطيارة. الهندي ذاك فيه ذراع والشاش تاعو ذراع، الشاش فيه الاصفر القندوره خوخي وخابط البنازه حمراء هنا. راك عارف الطيارة confort، ال coudoir تاعها عريض وين تتكا انت وصاحبك وكذا والبلايص اللي تسافر يتكا يروح يجي كذا business. قطلع تزيري خضر الهندي عطالو جانيتو اربع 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 سياه الهندي تاك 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 هزو الهندي كاع ما يسحقش بلاصة، الهندي تديه واقف يروح واقف عادي كاع ما كانش ميزان، هزو حطو في ال coudoir وقعد مقصر معاه، واش راك لاباس ولا لا، واش راه جانيتو، واش الاخبار، واش مازال ينط من الحيط ويا قال له سيدي قال له لا ينط من الحيط لا والو راهم دايرين له خيط ومازال قياط يقيط تحت الماء يا ودي. قال له ادوار يجيبهم قادرين تحت الماء وريح من كرشو ذاك العام عفست عليه لاندروفيل قالوا بصح راكم فاسدين تعبدوا في البقريه، حافوا قولها حافوا قولها تعبدوا في البقريه طوان في الدار وشنو اللي تنقاو الناس راه بدالو صوب الارض. المهم قاعد مقصر معاه الطيارة طلعت. المهم طلعت الطيارة ذيك هي تعدلت زين السما وبدات signaler تي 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 يضرب في الميكرو 3 places زيادة ويجبد الميكروفون. كذا من الناس soyez les bienvenus كذا chers les voyageurs nous sommes trois places de plus. تزيري يفهمها هكا هو بروحه ما كانش لقاه مول الطيارة. يا وسيد راه يقول لكم راه عندنا ثلاث بلايص زيادة، ماذا بكم الشطح البر القرب يضيق. هذه زيري قاسمها عمل هاك. لا لا انا راني هابط هنا ما حسبوش جماعة البعد يهبطوا. الواقع جماعة البعد يهبطوا هنا خير ما يخلها بهم بعد. والو خاوتي زاد لقاهم سيد يا ودي قال لهم راني قلت لكم راهم ثلاث بلايص زيادة ماذا بينا يهبطوا. والو المهم سيدي هداها تمشي زين طيارة ويلحق مولاها ويخبط لها ال frein هذاك املت هاك وقال لهم واش درك تهبطوا ولا ما تهبطوش؟ والو. قمت الشيفور قال له تكيها لهم الماء، تكيها الماء. قال لهم اغزروا الماء راني خاسر عليها غا 37,000 تاع dossier. هاكم تقولوا راح عارق عليها وكذا، راني مخرج طيارة وكوبتير داير مقاول. هاي قال لهم راني نحرقها بك مرايح كاع في الماء كذا. منا بدا يدير لهم في la pression كذا. كاين واحد الالماني قاعد من هنا راني نقول لك طول عرض الدنيا، العينين زروقه، شعر اصفر، قال فيه زوج على متر في الكارطه ما مش كاتبين له القامة، دايرين له المساحة بالمتر المربع. ذاك الالماني وينوض زناختن اوفن طاخ ايخش زادن جوفن تراك ستالين يقرب لينا هتلر خطبنا في طفله ما عطيناهالوش باختين اوزن اختي زطاقن كنا ساكنين في فرانكفورت سانتر تحلاب اخن ديغن افتح الباب بالالمانيه. فتحوا له الباب يلحقوا يعطيها على صدره هاك تزير يعطيها طرق العافية تربح. المهم عطاها زاد نفضها بهم الاخر قال لهم يا ودي الالماني صح راه grande taille بصح الطيارة راها تحسب بالمقاعد مش بالميزان. زوج ينوض واحد الفرنساوي منين nous sommes les Français nous sommes les nobles نابليون بونابرت اول يخطب جداتي وما كتبتش كذا جاك شيراك يقصر مع الشيخ تاعنا عندنا بلاصة deux façades في شونزيليزي la tour Eiffel داروه في بلادنا خلصونا قالوا لنا l'électricité خالصة كذا منا ouvrez la porte laissez-moi mourir avec honneur. فتحوا له الباب عطاها بومبا على كرعيه تزيري تلقاها زينة هذه الرجله او دي راجل والله غير راجل. المهم ديمارات قاعد يخزر فيه الشوفير هذاك طاحت عينه في عين تزيري قال لهم مازال واحد خزروا تزيري ما تخزرنيش كاع déjà تزيري ça va تساعدك الطحين كاع ما عندوش رجله فيني 90 كيلو 190 ما تدوخش. قال له الامير عبد القادر تعرفوا ولا ما تعرفوش؟ صاحب جدي الروح بالروح. قال له déjà المجاهدين وكل كانوا يجوا للشيخ تاعنا يقربوا عليه صفق لهم وشاتي قاعد يدسرهم رجله فيني. قال له فرنسا تترعد كي يخرج الشيخ افتح الباب افتح الباب وشني مدينة الجنة افتح الباب ياكلنا طحينه. فتحوا له الباب يشد الهندي لوح الخمال. قال الهندي عطالو لا لا جاني به هلو. قال له انتم تقيطوا تحت الماء ابد ابد. كان مقابل واحد جابوني نزيدكم واحد اخرى الجابوني عطالو هاك قال لهم انت لعباش كاع جاكي شان تهبط سي تهبط الراجل ديماري. قال له انا.